ضع فصيلين كبيرين إلى صراع داخلي داخل الفصيل الأكبر فتح التي قادت الثورة الفلسطينية على مدى سنوات، تحولت إلى فصيل ينخر به إذا أجاز التعبير بعض شوائب ما جرى ويجري في المنطقة العربية، ملفات تدخل إلى داخل فتح. هناك أحدهم هاربا من عقوبات قيل أن السيد محمود عباس رئيس السلطة الفلسطينية فرضها عليه بدافع سياسي أو بدافع قانوني، هي ليست قضيتنا، لكن هذا ما يقال، وهو يتحرك حتى يعود إلى السلطة كما نشرت بعض الصحف الأجنبية والعربية. وأيضا هناك من الجانب الآخر السيد محمود عباس يعني يهيئ آخرين من بعده أو يطيل عمر بقائه في السلطة حتى كما يقول البعض تبقى هذه السلطة وفتح على وجه الخصوص تبيض ذهبا لهذا أو ذاك. تفضل سيدي. بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد إمام المجاهدين والغر المحجلين. يا سيدي، أنت الآن تتحدث عن فتح وكأن فتح أصبحت الآن فتح سراب ليس لها وجود. فتح بس واحد بس واحد فتح لحظة قبل ما فتح واحد واحد بس فتح خليل مروان البرغوثي فيها هذا القائد الكبير، فيها أسرى ومعتقلين موجودين الآن في السجون. يا سيدي فتح واحد واحد ال65 لم يبقى منها إلا الاسم والتاريخ فقط لا غير. فتح الآن يسيطر عليها مجموعة من الجواسيس يتصارعون على سلطة وهمية ليس لها وجود، كل مفاتيحها بيد الكيان اليهودي الغاصب. فتح الآن قياداتها الخائنة العميلة المسيطرة الآن لا تتحرك في الضفة الغربية أو خارج الضفة الغربية إلا بأمر من الاحتلال وببطاقات الVIP. هذه القيادات الآن التي قتلت أبيها، قتلت ياسر. لكن لحظة قد يقول لك أحد المتابعين قد يقول لك أحد المتابعين الآن يقول لك أنت معناته عايش في زمن غير الزمن اللي قاعد فيه. اسمعني، ألم ترى كيف الفريق الفلسطيني ذهب إلى المونديال في البرازيل ورفع العلم الفلسطيني؟ هذا إنجاز عظيم. ولذلك هذه فتح تحولت إلى فريق، هذا بقيادة تحولت إلى اتحاد رياضي. هذه فتح الآن ملخص. أليس هذا إنجاز يا سيدي؟ هذا هي عبارة عن ما أفرزه الآن انتهاء فتح. فتح ليس وظيفتها اتحادات رياضية. فتح أسست من أجل تحرير فلسطين، فتح أسست من أجل الكفاح المسلح، فتح لم تؤسس من أجل اتحادات رياضية. هذا نوع من التزييف، نوع من التزوير. الآن كل الشرفاء، كل المقاتلين الذين لهم تاريخ في فتح محاربون. الآن أسر الشهداء يخشون على رؤوسهم من هذه القيادة من تاريخهم المشرف. فتح الكرامة، فتح بيروت 82 الصمود الأسطوري، فتح 83 صمود طرابلس، فتح العرقوب، فتح معارك الجنوب. أنا ابن فتح كنت في يوم من الأيام، وكنت أنا أعتبر هذه هي مشروع لتحرير فلسطين، وكلنا فيش فلسطيني إلا كان مع فتح أو مر من فتح أو سلم على واحد من فتح. هذا المشروع الفلسطيني اللي كان العملاق وكان أمل ولكن تبين أننا نجري وراء السراب. فتح الآن يسيطر، ما يوجد فتح الآن. فتح واحد ال65 ليس لها إلا الماركة فقط. الآن يسيطر عليها مجموعة من الجواسيس قتلوا أبيهم على وراثته، وأنا قلت هذا في حينها. أي نعم، وأنا في حينها قلت على الجزيرة بعد اغتيال ياسر عرفات بأيدي هؤلاء الناس. الآن منذ أن جاء محمود عباس إلى السلطة حاول أن يحارب كل صاحب تاريخ في فتح شريف. الآن كلهم يخشون، كل الشرفاء في فتح يخافون من تاريخهم. الآن الذين يسيطرون على فتح يصنعون، يستأجرون كتاب
لصناعة تاريخ وهمي لهم. قيادات فتح صناعة الموساد الإسرائيلي يتحكم بها مباشرة، وأصبحوا سماسرة وقوادون يشتغلون عند إسرائيل منسقون أمنيين. هي فتح هذه فتح أصبحت في التاريخ. ماذا عن شرفاء مع امثال مروان البرغوثي؟ سيدي مروان البرغوثي فرق الله أسره، وسجنه هؤلاء الجواسيس حتى يفسح المجال لدحلان وأبو مازن، لأنه كان أحد قادة أو كان هو الذي أسس كتائب الأقصى، وكان يقود الانتفاضة في عام 2000 كتابة الأقصى، فقاموا حتى يقتلوا ياسر عرفات ويرثوا خوفا من أن يأتي، لأن له شعبية كاسحة بين الشباب الفلسطينيين كان، فقاموا بسجنه بالاتفاق مع اليهود حتى يصيح يفسح الطريق لدحلان ومحمود عباس. سجن بمؤامرة وتم تشويه الرجل والطعن به، ويقال أن اليهود يلمعوا به وحكموه 99 سنة. أي تلميع هذا؟ ولا الرجل له 16 سنة في السجن، سجن انفرادي. أي تلميع هذا؟ التلميع يسجن شهر شهرين ويخرج ويعمل بطل كما صنعت أبطال المزيفين الآن يقودوا الشعب الفلسطيني. هذه فلسطين ليست ملك هذه القيادة. أنا الآن أنطق باسم الشعب الفلسطيني كاملة، والآن الشعب الفلسطيني يسمعني. أنا أنطق باسمه والله يا أستاذ زهير، لو الآن أجريت استفتاء على الهواء وقل لهم محمد أسعد بيض التميمي ينطق بكم، ينطق باسمكم، يمثلكم، لا يقولون لك نعم 90%. لكن ولذلك من هذا المنبر أعلن عزل هذه القيادة باسم الشعب الفلسطيني. هذه أرض مباركة لا يقودها ناس حثالات أمثالنا. اسمعني. المشكلة الآن أن هؤلاء هم الذين يسيطرون يمسكون بمال واقتصاد وبدعم إسرائيلي وبدعم أمريكي والأمن المتواجد على هذه الأرض المسماة يعني فلسطين المحررة. ما تبقى من فلسطين في الضفة الغربية وقطاع غزة ما تيسر من فلسطين. نعم هؤلاء هم. فبالتالي مهما أطلقت من صرخات أنت ما حد راح يسمع لك. أنا أسمعني شعبي، أعبر عن ضمير شعبي، أنا أعرف الناس بشعبي. هذه قضية مباركة، قضية مقدسة، هذه ليست كرخانة أو بار يأخذها حتى يأخذها الأحمد ويأخذها دحلان ويأخذها أبو مازن ويأخذها فلان وعلان. يا رجل هذه أرض مباركة، أرض الإسراء والمعراج، أرض الإسلام يا رجل، أرض عمر وصلاح الدين. هؤلاء ليس لهم علاقة بهذه القضية. طيب هؤلاء يتحدون الله. يا رجل هذا الأحمد، شو اسمه الأحمد هذا لعنة الله عليه؟ شو اسمه؟ لا شو اسمه؟ بدون شتم. بدون شتم يا أخي، ما شتم قضية يا أخي. يا رجل شو اسمه؟ بدون شتم. أنا حتى بدون شتم. الأحمد هذا شو اسمه؟ حسام الأحمد. يتحدى الله رب العالمين قبل أسبوع في محافظة جنين أمام كوادر فتح كلها، يقول أنا مستعد أن أتحدى الله من أجل فتح. أن فتح أكبر من الله. لعنة الله. لا أرجوك يا جاسوس يا أخي يا عدو الله يا أخي ما سيحاكمك الشعب الفلسطيني. أستاذ جهاد يقول البعض ممن يعني يتصارعون الآن جواسيس. أرجوك يا محمد خلص أرجوك. يقول البعض ممن يتصارعون الآن على وراثة السلطة الفلسطينية، وراثة الرئيس محمود عباس، إن من حقنا أن نرتب البيت الفلسطيني، خاصة بعد فشل أي ترتيبات من قبل الرئيس محمود عباس تجمع الفلسطينيين، توحدهم سواء في غزة سواء في الضفة الغربية. الانتخابات الجديدة يعني بلشوا يعني يعدوا لها. أيضا لم يحدث هناك أي تقدم على صعيد كما تفضلت الملف الفلسطيني دوليا. هناك انكفاء، هناك يعني حملوه كل مثالب التي جرت خلال المرحلة السابقة، وكأنه هو يتحمل وزر القضية الفلسطينية وخربها السيد محمود عباس كما يدعي الأستاذ التميمي. هناك أيضا ليس ادعاء يا رجل استنى شوي يا أخي، ليس ادعاء. طيب استنى شوي يا أخي، استنى يا ابن الحلال، استنى شوي. فحملوا كل شيء يا أخي، استنى شوي. هذه حفلات. لا أخي ما بصير مسابق التاريخ. الأرض المباركة يا زلمة أرجوك شوي يا زلمة، مليار ونص مسلم في الأرض. هاي يقول لك حملوا السيد محمود عباس، حملوا السيد محمود عباس وزر كل ما جرى، حتى أخطاء وخطايا التي ارتكبتها قيادات فلسطينية وهي نافذة بالمال وبالمحسوبيات وبالعلاقات مع الأمن الإسرائيلي و إلى آخره، والأمن العربي والأمن